السلام عليكم، معكم مول l'anglais. اليوم ان شاء الله غادي نهضروا مع ناس اخرين، ناس ديال البكالوريا، التلاميذ ديالنا، نظرا للاقتراحات اللي وصلتنا. اليوم ان شاء الله غنبداو اول درس في ال programme ديال البكالوريا باش نعاونوا وليداتنا باش يبريباريو الامتحان. كما العادة غتكون بطريقة مبسطة وسهلة وكاع صحاب الباك غادي يفهموا. بلا ما نطول عليكم اصحاب الباك، ندوزو للدرس الاول. اذا الدرس الاول ديال البكالوريا هو passive voice. passive voice، كاين ال active voice المبني للمعلوم والمبني للمجهول وال passive voice. هاد passive voice عندها علاقة غير بالفعل. احنا غنشوفوا، شوفوا القاعدة ديال passive voice شنو هي. كيكون فيها verb to be plus past participle. past participle. by the way، حاجة وحده اللي ما نقدرش نعاونكم فيها هي انك خاصك تحفظ الافعال. راه الا ما حفظتيش الافعال هادشي ما عندك ما دير به، لان الافعال مهمة تحفظهم وتكون تعرف ال tenses، تكون تعرف ال tenses، تكون فاهم فاش تشوف الفعل تعرفوا فاش مصرف. ندوزو لل tense الاول اللي هو ال present simple. I send a letter. I send a letter. اهم حاجة في ال active voice، هذه كتسمى active voice، اهم حاجة هو الفعل واللي كتمشي ليه direct. اول حاجة كدير كتمشي للفعل، كتسول راسك هذا الفعل هذا فاش مصرف. بحال دابا هنا هذا الفعل مصرف في ال present، مزيان. هذه كيكونوا عاطينها لك نهار الامتحان، ال sujet كيكونوا عاطينو. alors هذا مصرف في ال present، كنشد to be، هذا الفعل هذا verb to be كنديرو في ال present. جوج، يا اما is ولا are. هنا حيت singulier، حيت مفرد singular، a letter is. كون كانوا letters بزاف غنديرو are. alors a letter is. عاد نرجعو لل verb، اش غنديرو ليه؟ ال past participle ديالو خاصك تحفظهم. كتلقى ال verb وال past وال past participle. نعاود نقولها، الا ما حفظتيش ما كاين والو. alors send، ال past participle ديالها هي sent. غتلقى send، sent past simple و sent بحال بحال past participle. ماشي كاع الافعال بحال هكا، كل فعل بوحدو، كل فعل عنده ال past ديالو وعنده ال past participle ديالو. هذه بالنسبة جملة affirmative، ما فيها لا négative ما فيها لا سؤال. ندوزو ال négative. الا كانت جملة négative في ال present simple، I don't eat meat. I don't eat meat. كما قلنا هذا كيكونوا عاطينه في الامتحان بحال هذا ال sujet، الفاعل اللي غيدير. نمشي للفعل، ها هو الفعل. الفعل سيدي هو eat، فاش مصرف؟ في ال present simple، ولكن اش من forme؟ Negative. I don't، negative، ماشي بحال هذه، هذه affirmative وهذه negative. So I don't eat meat. Meat، to be غندير حتى هي negative، isn't. واش مفهوم؟ Isn't. الا كون كان pluriel aren't، حيت هذا uncountable. Uncountable. Meat isn't. ورجعوا تاني be plus past participle. ديما eat هي eaten، eat، ate، eaten، ولا eat، ate، eaten. Past participle ديال eat هو eaten. هذا بالنسبة لل present simple. المهم فيها هو الفعل، كتشوف واش negative ولا affirmative، كتشد to be كديرو في le temps ديال داك الفعل، ونفس الفعل كدير ليه ال past participle. ندوزو temps اخر اللي هو past simple. I sent a letter. I sent a letter. ال verb هو send، فاش مصرف؟ نفس السؤال، كتقول الفعل فاش مصرف؟ مصرف في ال passé. شوف اش غندير، to be غنديرها في ال passé، هاي was. شوف هنا درناها في ال present حيت عندنا الفعل في ال present، هنا درناه في ال passé حيت عندنا الفعل في ال passé. راه ساهله. To be في ال past شنو هو؟ يا اما was ولا were. الا كان بزاف were، ولا كان singular was. هنا عندنا وحده، ال letter. كون كانوا letters were، هنا عندنا ال letter، ال letter was. عاوتاني نفس الفعل، past participle ديالو هو sent، sent، sent. هذه جملة affirmative. ندوزو negative، ديما في ال past simple. ها هو الفعل negative. I didn't eat meat. I didn't، ما كليتوش. I didn't eat meat. هذا سيدي فعل past مصرف، هذا الفعل مصرف في ال past negative. To be عاوتاني غنديرها past negative، wasn't. كون كان pluriel weren't. نفس الفعل ندير ليه past participle ديالو. الا لاحظتوا ان المهم في هادشي كامل هو الفعل، هو اللي كتلعب عليه. كان past، to be في ال past. كان present، to be في ال present، وهكذا. غندوزو نشوفو الا كانت الجمله، يعني ال active voice، الا كان فيها modal verbs، كيتسموا modal verbs بحال can، could، may، might، will، would، should، must، mustn't، وزيد. هادو كاملين كيتسماو modals. Modals وسيدي، ال modals كتبعهم be في ال passive voice، يعني modals ال verb اللي كيجي من وراه ما كيتصرفش، يعني ما نديروش لا is لا are، نديرو be. واحد من هادو تزيد عليه be. احنا نشوفوا هذا المثال هذا: I will write the lesson. I will write the غادي I will write the lesson. The lesson، شو حطينا؟ ال modal هو هو، يعني ال modal كيبقى هو هو كما كان، يا هذا ولا هذا ولا هذا ولا هذا، حطوه هو هو. اذا كان negative نحطوه هو هو، من وراه ها هي be. عاد نمشي لل verb ها هو وندير ليه past participle ديالو. The lesson will be written. The lesson will be written. هنا ال verb معاه modal، كنحط ال modal هو هو ونزيد عليه be ونرجع لل verb ندير ليه past participle. باش ما نكثرش عليكم، ندوزو نشوفوا الامثلة باش تفهموا مزيان. اذا هذا فيما يخص الدرس الاول لصحاب البكالوريا. نتمنوا انهم استافدوا ويعاودوا يشوفوا هذا الشيء ويخدموا عليه، ولا عندهم شي اقتراح ولا شي درس ما مفهومش يصيفطوا لينا وغادي نديروه ان شاء الله. ما تنساوش تبارطاجيوه مع اصحابكم وتابوناو في chaîne YouTube مول l'anglais. الله يعاونكم.